بتدافعوا عن واحدة عملت كده في والدتها ازاي؟ السيدة اللي قدام حضرتك دي اسمها سالي الجباس. الست دي المفروض ان هي عايشة مع والدتها. الناس الجيران اللي موجودين بدأوا يشموا ريحة صعبة طالعة من الشقة عندها، وده بشهادة الجيران. فالجيران هنا بدأوا يدخلوا يخبطوا عليها، يقولوا لها يا أستاذة سالي في ريحة صعبة جدا طالعة من الشقة عندك. ففي الأول قالت لهم إن هي كان عندها كيسة رنجة، والكيسة دي هي اللي عملت الريحة دي، والرنجة باظت وكده وهي خلاص هترميها. فبعدها واحد من الجيران او واحده من الجيران وهم نازلين لاحظوا ان هي بتسيق بكلور وبترش معطرات بشكل مكثف جدا قدام الشقه، لان الريحه برضو ما زالت صعبه. فالناس هنا بدات برضو تخبط عليها، يا استاذه سالي الريحه برضو قويه جدا، ايه الريحه اللي عند حضرتك دي؟ بدات تقول لهم دي امي سايبه كيسه كان فيها كابوريا وحاجات كده وباظت وبرضو عملت الريحه. فبالصدفه الجيران بداوا يتكلموا مع بعض، فده قال له اه ده قالت لي ان في رنجه، التانيه قالت اه ده قالت لي ان في كابوريا. فالناس هنا بدات تشك، فعملوا ايه؟ راحوا بلغوا. فلما راحوا بلغوا وزاره الداخليه مشكوره، راحت المباحث تفتح الشقه. لما لقت الريحه صعبه جدا خدوا اذن نيابه ان هم يخشوا يفتشوا الشقه. لما دخلوا لقوا والدتها جوه في حاله، يعني الواحد مش حابب حتى ان هو يقولها مراعاه يعني للاهل، ولكن الله يرحمها وربنا يسامح سالي دي على اللي عملته في والدتها. فلقوا الست طبعا يعني موجوده في الثلاجه، ولقوا اجزاء، يعني ما بكلمكش حتى في إن حد مكتمل. فطبعا بداوا يدوروا سالي فين، ما لقوهاش. فبداوا يرنوا على التليفون بتاعها، لقوا حد بيرد عليهم. الو، انت فين يا سالي؟ لا انا والله ده انا مش سالي، ده انا لقيت التليفون ده واقع في العمريه. فاتضح هنا ايه؟ ان هي لما حست ان الناس كلها بدات تركز في الموضوع وهيكتشفوا الامر، خدت بعضها وهربت. راحت فين؟ راحت على القاهره. لما راحت القاهره رمت التليفون بتاعها في الطريق بتاع العمريه اللي هو عند الكارته كده وانت خارج من اسكندريه. فده يبين لك ايه؟ ان لا، الست دي عارفه هي بتعمل ايه. تلاقي بقى ناس عمالين يدافعوا عن الست، وناس تانية بيطالبوا بعدم النشر في القضية. أنا كنت فاكر إن الناس عايزة عدم نشر في القضية علشان الدليل أو الحاجات اللي تساعد إن القضية تتحل، يعني ما يبقاش في أي دليل يروح. اتضح لا، إن في ناس بتجامل. يعني في ناس يقول لك إيه، لا الله أعلم بظروفها، الله أعلم هي بتفكر كانت في إيه أو حالتها النفسية. طيب انا معاك، وتعالى كده ايه نتكلم في الموضوع بشكل يعني عاقل جدا. دلوقتي الخطأ وارد كل انسان يقع فيه، محدش معصوم من الخطأ. وارد اي حد يتحط في موقف ان هو يتحط في قضية كبيرة هو ما كانش في دماغه ان هو يتحط فيها ساعة غضب. ممكن تحصل، بتحصل عادي جدا. ولكن هل هي لو كان في مشكلة بينها وبين والدتها، لان اتضح ان هي كان في شد ومشاكل بينها وبين والدتها، انتهى الموضوع لكده. الخطأ هنا ممكن يبقى ايه؟ ان شخص من غير ما يقصد، انا مثلا جاي اعمل لك كده فمن غير ما اقصد انت توفيت. ساعتها ده اسمه ايه؟ ده اسمه الخطأ اللي هو بيجي كده، يعني ده ساعة شيطان زي ما احنا بنقول. ساعتها اقول لك اه وارد، الله اعلم الظروف تحط الانسان في ايه. لكن انا لما انت يعني اخبطك كده من غير ما اقصد، فانت خلاص توفيت. انا بقى اخطط واجزأك واعمل واسوي، وفوق ده كله ان انا ابدا ارش في معطرات عشان اداري الريحه واعمل، وده احط كلور واعمل كل ده علشان انت ما تحسش. ولما اجي اقول لك في ريحه هنا، اخترع لك حوار واقول لك اصل دي رنجه، اصل دي كابوريا. ولما احس ان الدنيا زادت معايا ابدا ان انا اهرب. مشكله وبس عشان معروف ان التليفون هيتراقب، ارمي التليفون في منطقه العمريه علشان الداخليه تبقى مشغوله ان هي تروح تدور على مكان التليفون فتلاقيه في العمريه وهي تبقى في القاهره. هل كل ده ناتج من حد مش واعي او مش مدرك؟ انا بسالكم انتم يعني كالناس اللي بتدافع عنها، هل ده نابع من حد مش مدرك هو بيعمل ايه؟ لان ساعه الخطا زي ما قلت لك هي بتبقى لحظه، لكن التخطيط لما بعد اللحظه دي لا، دي كده بقى مش ساعه غضب. ده حتى في القانون نفسه ده ما اسموش ساعه غضب. فيا جماعه بالله عليكم، الناس اللي بتدافع والناس اللي تقول لك لا الله اعلم بحالتها ايه، لا ما حدش يتكلم عليها، انتوا ناس كنتوا عارفينها فانتوا مصدومين فيها. ماشي حقكم، انتوا مصدومين عشان مش متوقعين ان الست اللي انتوا كنتوا بتشوفوها كل يوم تعمل كده. هل بقى ده ينفي الخطأ اللي هي عملته؟ هل ده يخليكم تدافعوا عنها وتدوا مبرر؟ طب الست اللي توفت والدتها دي
يعني المفروض بقى احنا نقول لها ايه، معلش اصل هي كانت متضايقه شويه، متضايق ان الناس بتهاجمها على حاجه زي كده، فلو سمحتوا يعني هدوا الدنيا شويه.